الله وبركاته الإخوان والأخوات المغاربة الكرام، في هذا الفيديو الجديد السي بن كيران أخيرا تطرق لموضوع الصحراء المغربية. العام كامل وكيخرج في الخطابات ديالو حتى الدقيقة الأخيرة وجا تكلم عن الصحراء المغربية. طبعا غير باش راكم عارفين استقطاب. بالمناسبة الإخوان والأخوات، الوفد اللي كان كيتسناه السي بن كيران اللي ما جاش للمغرب، بعيدا عن الإشاعات طبعا، الوفد اللي كان كيتسناه راه مشى لمصر، مشى لمصر وما جاش للمغرب. هنا كتعرف بزاف ديال الحوايج. هادو هما اللي كان باغي واحد 130 مليون من المال العام باش يدير هذا المؤتمر مع حماس، ولكن في الاخر فضلوا انهم يمشيو لمصر. دائما كنقول لك السي بن كيران، الا بغيتي الناس المغاربه يحترموك ويعزوك، تكلم على المغرب وعلى اوضاع المواطن المغربي، تكلم لنا على المغرب واوضاع المغاربه فقط لا غير. ما تستغلش المواضيع الاخرى من اجل السياسه او من اجل الرجوع السياسي.